السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم la vidéo راح تكون فتح الصندوق. اليوم راح نشوفوا مع بعض واش وصلني في هذا ال colis من Temu. ومن يوم بديت نتعامل مع موقع Temu هذا اصغر colis نستلمه. ودرك نشوفوا مع بعض واش جبت فيه. شوفوا هذا ال pack تاع les traces à lèvres، يجو كيما هكا في علبة واحده، يجي فيها 12 قطعه بالوان مختلفة و la qualité تاعهم بزاف شابه. كاين كيما هكا اللي العلبة تاعهم جاية في ال rose، وكاين تاني شابين عليهم تاني العلبة تاعهم جاية في ال noir. هادوك احسن من هادو، ولكن تاني هادو ملاح من نفس الماركه، غير هادوك جايين العلبة تاعهم جاية في ال noir وهادو جاية في ال rose، والداخل دايرين كيف كيف، ولكن في la qualité اللي العلبة تاعهم في ال noir جايين شابين. انا جبتهم هذا على حسب الطلبيه تاع الزبونه، هي بغات هذا النوع هذا. وجبت تاني هذا الترمو، هذا ترمو صغير تاع اخت تاني طلباته، كانت déjà دات عليا واحد كبير عليه، من بعد كي عجبها قالت لي جيبي لي واحد صغير تسحقه، يعني تدير الخدمه، تدي فيه القهوة وكاع، ديرة في l'auto. المهم ال qualité تاعه بزاف شابه، يشد الحمان و acier inoxydable، même من الداخل تلقوا فيه الرقم تاع ال acier. وجبت تاني هذا ال pack تاع les lunettes، يجوا ثلاثة مع بعضهم. هذه طلبية تاع اخت، يعني كنت déjà جبت منهم وداو عليا بزاف منهم parce que يجوا فيهم ثلاث الوان. كان اللي يبغوا هكا يلبسوا حاجه، يبغوا يبدلوا، يبغوا كل مرة يلبسوا وحده. تجي وحده هكا في الاسود، وحده في البني الشفاف، وحده في طبعه الفهد. تجي léopard وال marron وال noir، يجوا شابين même في لبستهم تاني شابه. هذه طلبية تاع اخت. وجبت تاني هذا ال concealer، هو طلبية لنفس الاخت اللي دات les lunettes. شوفوا البنات هذا ال concealer بزاف شباب، qualité تاعه روعه، التغطية تاعه ما عندي ما نحكي لكم. يجي فيه درجتين فقط، بصح qualité بزاف شابه. شهية في Temu غادي تلقوا نفس العلبة، نفس الشكل تاع العلبة، ولكن ماركات مختلفة. يعني ردوا بالكم، اللي تكون باغية تشري ترد بالها لهذا الامر. والان وصلنا للطلبيه تاعي. شوفوا انا في هذا ال colis كاع جبت غير هاد le rouge à lèvres. موالفه نشري الماكياج من Temu، كاين اللي شابين vraiment، يعني واحد la qualité بزاف شابه، ويعني و les prix تاني ملاح، وكاين زعما كارثة وصاي ما تقدوش تستعملوهم. اما بالنسبة لهاد le rouge à lèvres qualité تاعه تهبل، لا من جهة la texture ولا من جهة la couleur. la couleur تاعه تاني ما عندي ما نحكي لكم، يعني ما يخليش les lèvres ينشفوا، la couleur تاعه شابه. هذا un coup de cœur بزاف شباب. وجبت تاني هذا الزيت الاساسي العطري اللي نديروه في الموزعات الروائح، جبت هذا تاني، هذا ريحته بزاف شابه. كنت انا déjà جبت واحد من قبل نستعمله، ومن بعد طلبوا مني نجيب لهم هذا تاع الاوركيد الاسود، ريحته تشد يطول، يعني qualité تاعه تاني مليحة. والان وصلنا لنهاية الفيديو. هادو هما الصوالح اللي وصلوني هاد الخطرة. كاين القلم هذاك تاع ال iPad والساعة، المقطع تاعهم راح لي، حسبت روحي نصور فيهم من بعد لقيتهم ما كانش. المهم الساعة acier inoxydable بزاف شابه، qualité تاعها مليحة. القلم هذاك تاني مليح، يعني يخدم غاية في ال iPad وفي les portables وكاع، و même يكتب في ال iPad. المهم نخليكم مع هاد الصور، ونتلاقوا المرة الجاية ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم.